تتذكرون القفص اللي سويته من الخشب مال رمان لطيور الحب اللي لزمتهم بالمحل؟ اليوم رحت المحل مال حيوانات اليفه وشفت اشكال والوان من الطيور مال الزينه الحلوات. وشفت هذا طير الحب مالته اللون كلش غريب، اللي يعرف اللون هذا يكتب لي بالتعليق. وشفت هذا ما اعرف شنو اسمه، ابو كعكوله. وهنا المفاجاه، اشتريت هذا القفص للطيور مال الحب اللي موجودات عندي بالبيت. هواي ناس صاحبين خبره كتبوا لي بالتعليقات ترى يابا طيور الحب تاكل الخشب، وانا القفص اللي سويته اصلا من الخشب، يعني معناها راح يصير غدا الهن. وانا هنا شغلت عقلي وقبل شغلت الدراجه مالتي ورحت جبت القفص من المحل مال الطيور وجيت. قلت خاف يوم من الايام اقعد الصبح والقى الطيور كلهم طيارات وماكلت القفص ورايحه. وهنا لزم الطير الحب الاصفر شبعني عضات بحيث اكل ايدي اكل. يلا وانا ما خلصان من البزون اللي عندي بالمحل النوبه انت. هنا لزمت النثيه هم ما قصرت والله، هم شبعتني عضات. وما انه الطيور انا بعد من حدا اسم مسميهن، وانا جبت لي اليوم قفص، فكتبوا لي بالتعليقات اي اسم يعجبكم. طبعا القفص كلش حلو بنفس الوقت رخيص، ولقيت حاطين ببطنه اجراس مال طيور يتعلقن بالقفص. نقلت الطيور وكملته، وعندي هذا القفص من يحتاجه اللي يريد يكتب لي بالتعليقات. وهنا علقت المطاريه مالتهن مال المي. هنا حطيت لهن اكل الخاص مال